خوتنا في الله، اسعونا في هذا الفيديو. هذا الفيديو راني حنتكلم على الناس اللي راهي تكفر بربي. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من سب الدين فهو يهوي في جهنم 70 خريفة، يعني 70 سنة وانت حابط في جهنم. اتق الله في نفسك، يعني إياك وتكفر بربي. كما تقول الوالدة ربي يرحمها، تقول ضربة ربي أكثر نتاع العبد. شوف يعني الكلام تاع يعني ناس كبار سبحان الله العظيم. فالإنسان ما يكفرش بربي، ربي يجازيكم خير. هذه الرسالة راهي متوجهة 58 ولاية. راني نبلغ لك في هذه النصيحة: إياك وأن تكفر بالله جل وعلا. وربي يجازيكم خير. واللي كان يكفر بربي ودوش وتاب الله جل وعلا، الله سبحانه وتعالى يتوب عليك. وجزاكم الله خير الجزاء.